شحال زهير؟ 1000. لا، ما داوياش، ما داوياش يا ولدي، ما داوياش. انا بغيت ال live ديالي يوصل، دوزو في الواتسابات وفي كل شيء يتبعوه. لا، ما داوياش يا ولدي، تتوصل 5000 عاد اقول ليه، عاد دير لي بحال هكا بالاشاره. ما ندويش وما نقولش الكلمه. انا بغيت المغرب كله يتضامن معايا. انا مبقيتش كنشرب بالقرعه، وليت نشرب بالبيدو. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. كتنسيت هاد شي عامين، نسيت هاد الدعاء هذا ورجعنا ليه. ملي كنكونوا طايحين في الشدة ضروري خصنا نتفكروا هاد الدعاء هذا. اليوم اخوتي نبغي نقول لكم شحال ولدي زهير؟ 5000. ايوا دابا نقدر نهضر، حيت ولدي ما تلومنيش، بغيت نهضر مرة وحده وبغيت نهضر في خطره باش الصوت ديالي يوصل للعالم، باش الصوت ديالي يوصل للعالم. البارح خرجت بال live، خرجت في ال live ودويت مع ناس، قلت لهم بارطاجوني حتى في الواتساب، بارطاجوني الجالية. وخرجت طلبت خوتي، ما طلبتش الاعداء ديولي، طلبت بنات بلادي وولاد بلادي اللي في الجالية، وقلت لهم هالعار واخا عصوي بينو شوية ديال القرنفل كله باش يمسك عليا الله. طلبه ماشي عيب، السرقة لي عيب، طلبه ماشي عيب اخوتي. ومني طحت عرفت العدو من الصديق، والناس اللي قرابين لي، الناس اللي قرابين لي وما لقيتش فيهم الخير كما لقيتو في الصفاء. صفاء لقيتها خارجه وتتسناني قدام المحكمة وهزه يديها الفوق ولا حيت ولدها، حيت عقلتي على الخير، عقلت على ملي كتحل في الثلاجة وكتلقاها عامر تفاح وبنان وكتهز تعمر ولدها وكتصيفطو، تصيفطو للمدرسة، تصيفطو. عقلتي على الخير، شفتو الخير اللي دايرة فيها، كتحل الثلاجة وتلقى تهز بنان، الخير موجود. الثلاجة بحال كتحليها طيح عامر عامرة. خوتي ما تبقاوش تصدقوا اي واحد، الصوت ديالي راه مشى، الصوت ديالي راه مشى من الصباح وانا تنغوت، راه من الصباح وانا في المحكمة من 8 حتى 4. وخوتي من الصباح وحنا ما ضايقينوش، باقا الفطور اخوتي لا طيح لي، لا طيح لي شي حاجة في المعدة لحد الان، باقا ما طيحش لي شي حاجة في المعدة. بغيت لي السرطان، بغيت لي السرطان، السرطان بغيتو ليا السرطان، ما ضيقاش، ما طيحاش لي شي حاجة في المعدة. بغيت لي السرطان اخوتي، وانا ما تنكذبش، انا كتعرفوني بالمصداقيه ديالي، كتعرفوني بالمصداقيه. السن راه تخلطت مع الخبز. خرجت اخوتي البارح بتصريح وقلت لهم الدار ديالي راه في الحز، اللي كاين باش يعاونني واللي لا مشي حاجة في البنكه يعاونني، صحاب الجالية ولا صحاب هنا اللي في المغرب اللي كيعرفوني، الحباب والصحاب كلهم عطوني بالظهر. اللي مولف اخوتي كيعيط في الصباح وفي العشية في الواتساب، دابا تقطعت المكالمة. علاش؟ اي واحد كيدوز من الامتحان، اي واحد كيدوز من الامتحانات، من الدراري ولا تيقراو في المدرسة، كيدوزو الامتحان في اخر السنة، ينجح يسقط، ينجح يسقط في الامتحان. كذلك نحن، كذلك نحن، انا و mon chéri، انا و mon amour، يا غنطلعو يا غنسقطو. الحمد لله، هذه هي الحياة، الحياة كلها تجارب، والضربة اللي ما تقتلك تحييك، الضربة اللي ما تقتلك تحييك. بغاونا نعتذروا، خرجنا نعتذروا، مني خرجنا نعتذروا اسيادي بغاوني نعترف بان راني درت الخطأ. الا كانوا غاديين يحكموا عليا داكشي محدد، باغيين يثبتوا عليا المؤبد، وانا راني ماشي صغيرة، انا راني. راه كنظن الناس اللي قرابين لي راه عارفيني انا اش كنسوى، عارفيني انا واش كنسوى، انا وكويمينجا. ونبغي نقول لكم اخوتي، نبغي نقول لكم المسامحه، كنطلب المسامحة الوليدات دول المغرب، كلهم ولادي، كلهم ولادي، كلهم ولادي، كلهم حماق عليهم كلهم. لا للتعدي على الطفل، لا للتعدي على الطفل، لا للتعدي على الطفل. تدوي تقول تقول. لا للتعدي على الطفل. لا تعدي على الطفل، احنا ما نبغوش. هذيك بنتي انا، هذيك الكبده ديالي، من الكبده ديالي، هذيك بنتي، هذيك بنتنا كاملين، بنتنا دا بنتنا كاملين. لا للتعدي، احنا ما قصدناش، لا احنا ما قصدناهاش، غير الله يهدي ما خلق وصافي، غير الله يهدي ما خلق وصافي. وهي ناري، وهي ناري، الباب كيصوني. ها بلاتي بلاتي، ما تحلش الباب، بلاتي ما تحلش الباب، بلاتي ما تحلش الباب، بلاتي دا ندير موت حمار، بلاتي تحلش الباب. واه ناري، واه ناري، غيكونوا هما، والله الا الباب سيصوني. بلاتي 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 يا رجاء، ما تحليش الباب، بلاتي تندير موت احمر، بلاتي يا رجاء. بعدوا مني وبعدوا مني، خلوني ناكل ابو الفافا. عباد الله وعباد الله، وطلقوا مني تناكل ابو الفاف.